قد قلت لك يا صاحبي 10 مرات، ان شبوه القوة على كل قوة، وان شبوه تقرب بعيد المسافات وفيها كوادر تستحق الفتوة. هنا شبوه الدولة وفرض القرارات، مهما يخونهم قليل المروة، مهما اختلفنا في الولا والعبارات، قمة سنام المجد نرقى علوه. وهيهات من الذل هيهات هيهات، مهما عطينا كل تيار جوه، فينا تخاذل لا لمسنا الخيانات، ولحنا المخوة لا لمسنا المخوة. وافخر اذا قالوا منين انت بالذات، وقلت انا واحد من اشبال شبوة. قال ساعة العز والجود معتاد، ولقيت للباطل الجديد الجريدة، من جاء على الناموس حيا بالجواد، ومن غزانا ليش خطها من وريده. جاي منار الحرب للخصم وقاد، العجب على دق الخشوم العنيدة، أما حياها بعز رأمي وعواد، ولا قرح من صرف صافي حديده. ومساكم البارق وله صوت رعاد، كلن على المغلاق انت بإيده. أرض الجنوب الحر يا كل قوات، تحرم على أصحاب العقول البليده. أيام من الرملة هبة بارد الزاد، حصل نصيبه بين بحرها وحيده. خذنا مدافعهم وطقمه والافراد، خلى البرايمي خلفكم دي شريده. قال خلى البرايمي خلفكم دي شريده، وش جابهم من قانيه قوم شداد، لما تضيع جيشهم في المكيده، ظل عليهم يحسده كل حصاد، لا يحسب انه بايقع ذي يريده. خذنا الايافي يوم ما عسكري جاد، خذنا الايافي يوم ما عسكري جاد، دي جاي يريد الفيد وش بايفيده، وصاحب الشاف المقبر والامداد في باص سقناهم الوادي عبيده. يوم دقت طبول الحرب والشر ضافي، احتسبنا الذي يعلم بجهره وغيبه، ما حسبنا حساب الخصم يوم النجا في يوم تتزاحم الرميان شايب وشيبه. يوم تتزاحم الرميان شايب وشيبه، والهوازر ترج القاع والفوق دافي، والجيوش انتشار الشرقها والمغيبه. كان ايماننا بالله للنصر كافي، والثقه بالذي ما خاب من يرتجيبه، وانها الخصم من بأس الرجاجيل عافي، وابتعادة عدن دي كانت هو القريبه. دون حد الوطن قال ايش؟ قال دون حد الوطن طعن النصال الرهافي، لعن بوذي يفرض في عدن الحبيبه، حيث شمسان حرمها على كلها في، مثل مكه على الكفار تحرم وطيبه. لا نامت العين ما نامت ضمايرنا، أحلامنا تنضوي في دفتر الثوار، ترسم لنا أحلامنا ماضي مآسينا، من أجل ألا نفرط في الوطن والدار. ضميرنا مد بالقوة عزايمنا، وإيماننا بالقضية دون استفسار. جنوبنا الحر مقصدنا وغايتنا، وكل غازي مصيره يكتوي بالنار. ثورة ولا همنا وشبات كلفنا، الحرية دونها لطوي خيوط الكار، لصرف لها الدم الأحمر هي كرامتنا، لطرح 12 نفر في كل 5 أمتار. تصرف لها الدم الأحمر هي كرامتنا، لطرح 12 نفر في كل 5 أمتار. منا وفينا في اليسرى وفي اليمنى، يطع في المشاش يصرف البرد طعفار. ما المرتزق والنبي ما لحسبه منا والله، ولا لحسبه شي خصم ولا جار، لا يحسب ان انشقاقه بيزعزعنا، ولا وجوده يسوي امن واستقرار. لو كان له شان ما خلاه مخوتنا، يوم الجرس دق وعلى حالة استنفار، ما يدري ان الرذالة قومها تفنى، ذي يشربون العسل صافي بكاس العار. وان المبادئ بداية عز أمتنا، ونهاية الظلم والطاغوت والأشرار. غلطان ذي قال بيشهد نهايتنا، وإحنا مع الحق صرنا حيث ما قد صار.